السلام عليكم الإخوان، أهلا وسهلا. إخوان، بغيتكم تسمعوا هاد الفيديو هذا داير واحد السيدة مسكينة تخسرت من وجهها، الوجه هنا الأول والوجه الثاني تخسرت. الإخوان، هاد السيدة ماشي معقولة. الإخوان، راه حشومة هاد السيد، واحد حقل عليها وضربها في وجهها، راه ماشي راجل هذا راه ماشي راجل. الإنسان اللي ضرب في وجهها راه ماشي راجل. هادشي كنشوفو فيه الإخوان راه عيب وعار، وكنتمناو السلطات المحليين، كنتمناو هذيك السيد اللي خسر السيدة في وجهها، كنتمناو يديرو خدمة ديالهم، يمشيو يعتقلوا هذاك السيد اللي خسر السيدة في وجهها. هادشي راه حشومة، عيب وعار الإخوان. وانتم الإخوان غادي تشوفوا الفيديو، ما تزابوش معايا. حيت انا درويشه، حيت انا ما عندي حتى واحد في كتافي، حيت انا ميتيمه، ما عنديش خوتي لا ينوضوا معايا، ما عنديش امي تدوي عليا، ما عنديش با، ما عندي حتى شي واحد. الا ما درتش على حقي ما كاينش لا يهضر عليا. انا كنطالب من الناس وكنطالب من هاد الفيديوهات يوصلوا سيدنا، الله ينصرو. بغيت سيدنا يدير معايا شي حل. وتنوجه تحية للدرك الملكي، وقفوا معايا وما نعسوش وما شافوش حتى وقفوا معايا حتى شدوه. تنطالب من سيدنا ومن سي الحموشي يوقف معايا يصاوب وجهي، راه عند وليداتي، راه عندهم انا. الله يسهل عليكم. انا راه ولادي ما عنديش اللي يجيب لي. انا حاليا ملي تضربت لهنا ولادي les couches ما تنديروش ليهم. راه ما وليداتي كون كنقدر يوريوكم راه تشوفوا كل شيء. انا راه لا اله الا الله. انا وليت داخله في اكتئاب، وليت تنفكر نموت. اللهم تنقول نموت يمشي ولادي الخيرية ولا نبقى بهاد العقده. ما بغيتش ولادي يتعقدوا ليا، ما بغيتش ولادي يمرضوا.